بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات حقا بصدق المعجزات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامج حكاية ومغزى. ما هي القصة التي حكاها لنا القرآن في الجزء 12؟ قصة سيدنا يوسف حينما دخل السجن. سنتعرف على هذه القصة وعلى مقاصدها في ثنايا هذه الحلقة، فكونوا معنا. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. غلقت الأبواب وقالت هيت لك. دعته إلى الفاحشة وإلى الرذيلة، فقال عليه الصلاة والسلام معاذ الله. نساء المدينة علموا بالخبر وقالوا امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا، فأرسلت إليهن وجمعتهن وأعدت لهن متكأ وأدخلت عليهن يوسف عليه السلام. فحينما رأوه أكبرنه وقلنا حاشا لله ما هذا بشر، افتتنوا به وقالت لهم هذا الذي لمتني فيه. فقال عليه الصلاة والسلام ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. قال في نفسه وناجى ربه أنه مستعد أن يدخل إلى السجن وألا يعصي الله عز وجل ويرتكب هذه الفاحشة. فعلا كادت له هذه المرأة وأدخل السجن عليه الصلاة والسلام. سجن يوسف. عاش يوسف في السجن، لبث يوسف في السجن بضع سنين. كيف كانت حياة يوسف في السجن؟ عرف بعبادته، عرف بسمته، عرف بذكره لله عز وجل، حتى ارتاح له أهل السجن، فكانوا يستشيرونه ويسألونه ويدخلونه في شؤونهم. فجاءه في يوم من الأيام رجلان رأوا رؤيا في المنام، ثم أتوا إلى يوسف يستفتونه في هذه الرؤيا. أحدهم كان ساقي للملك والآخر كان خباز. فأتى الساقي والخباز إلى يوسف عليه السلام قالوا إن رأينا في منامنا. الساقي قال إني رأيت أني أعصر خمرا، والخباز قال إني رأيت أني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. فأفتاهم يوسف عليه السلام في هذه الرؤيا مما علمه الله تبارك وتعالى. قال للساقي أنك ستخرج وتعود إلى وظيفتك تسقي الملك كما كنت، وأما الخباز قال فأنه سيعدم ويصلب وتأكل الطير من رأسه. فتحققت هذه الرؤيا كما قالها يوسف عليه السلام. حياكم الله يا شباب. الله يحييك. الله يحييكم على مطل، ما شاء الله. الله يستر. آمين. الله ترفعكم. يلا طيب، احنا اليوم مع قصة النبي العظيم سيدنا يوسف عليه السلام، وما شاء الله أنتم أبدعتوا في سرد القصة
وفي الآيات المتعلقة في هذا الجزء 12. نبي نأخذ المغازي الخاصة بهذه القصة. رفعها الله، والله ما اختارها الله عز وجل نبي إلا لمن في قلبه من تعظيم لله، خوف من الله عز وجل. المعصية تهيأ له، والفاحشة بين يديه، والمرأة هي من تدعو وليست أي امرأة العزيز، ومع ذلك يقول معاذ الله. الله كلمة نحتاج نتربى عليها، ذات منصب وجمال. ذات منصب وجمال، ثم تأتيه بكل يسر وسهولة يقول معاذ الله. هذه الكلمة نحتاج أن نتربى عليها. إذا هيئت لك الشهوات والملذات وما بينك وبينها أي حائل، اجعل شعارك معاذ الله. نعم. ودخل معه السجن فتيان. ودي تعلق لنا شيخ على قضية أن كيف أن النبي يوسف عليه السلام دعا من كان معه في السجن ولم يعني يترك الدعوة في السجن. سبحان الله، يعني سبحان الله، يوسف عليه السلام كان يعني هدفه وهمه وهو في السجن عندما حبس الدعوة إلى الله عز وجل، وأن يترك هؤلاء السجنين اللي معه عبادة الأصنام والإشراك بالله عز وجل. يعني سبحان الله، الله عز وجل يقول أرباب متفرقون يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. يعني سبحان الله دعاهم إلى التوحيد، دعاهم إلى عبادة الله وحده وترك ما سواه. انظر إلى يوسف عليه السلام كيف همته. العبادة شيخ عبد الله أيضا يعني كمغزى من مغازي في هذه القصة وهذا الحدث. سبحان الله، أعظم ما تعبد به الله عز وجل عبادة القلب. لذلك من أعظم المراتب التي يصل إليها الإنسان هي مرتبة الإحسان، أن تعبد الله كأنك تراه. الله وصف يوسف بهذه المرتبة، ولو تلاحظون يوسف ما غيرته المناصب لا قبل السجن ولا أثناء السجن ولا بعد السجن. وصفه الله عز وجل قبل السجن قال ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. هذا قبل السجن. أثناء السجن لما أتوا الرجلين يريدون أن يفتي لهم في هذه الرؤيا قالوا إنا نراك من المحسنين. الله، شوف نراك، قذف الله عز وجل حتى أن ترى الرجل تقول هذا محسن من عند الله عز وجل. أيضا لما خرج من السجن وأصبح عزيز لربما يقول الإنسان أنا الآن ملك. لا، يوسف بقي على حاله، ما تغيرت حالته ولا غيرته المناصب. فلما أتوا إخوته يقولون أوفي لنا الكيل قالوا إنا نراك من المحسنين. أبو تميم، في ناس يدشون السجن ظلما. هذا نبي من الأنبياء دخل السجن وبدون أي جرم. جريمة التي فعلها وسجن من أجلها أنه امتنع عن معصية الله سبحانه وتعالى. هذا دليل مو كل من يسجن مجرم، قد يسجن الأولياء والصالحين والعلماء، وقد سجن الأنبياء منهم يوسف عليه السلام. فقد يكون السجن في بعض الأحيان ابتلاء لبعض الناس، ابتلاء وتمحيص واختبار من الله عز وجل لهذا العبد المؤمن. وهذا نوع من أنواع البلايا التي يمر بالإنسان في هذه الحياة الدنيا. نعم. هل يعني مثلا تشوفون يا شباب أن هل فعلا السجن هو السجن؟ يعني حتى أهل اللغة يقولون لما تقول حكم على فلان بالسجن، السجن اللي هو المبنى، والسجن هو المدة الزمنية، حكم عليه بالسجن مثلا كذا سنة. هل فقط السجن هو المبنى، ولا قد يكون الإنسان مسجون في منطقة وهو في الفضاء الموجود في مع الناس؟ حر طليق لكن كم من إنسان سبحان الله بعيد عن الله عز وجل وهو طليق ولكنه غافل عن الله، والله إنه سجين. ترى السجن هو الذي سجن عن الله وعن ذكر الله وعن بيوت الله وعن الإقبال على مساجد الله عز وجل. هذا هو السجين الحقيقي. أما الذي سجن سجن حسي ولكن معنويا هو قلبه متعلق بالله عز وجل كيوسف عليه السلام، ترى هذا حر يا إخواني. يعني شيخ الإسلام ابن تيمية عندما سجن ماذا قال؟ قال ما يفعل أعدائي بي، أنا سجني خلوة وقتلي شهادة
وتشريدي من بلادي إيش؟ سياحة. دعوة وسياحة. والعجيب يا أخواني أن شيخ الإسلام يحكى عنه أنه عندما دخل السجن انكب على القرآن وقال أنا جنتي في قلبي. والشيخ عبد الله قال من أعلى المراتب القلبية قضية عبادة الإحسان. شوف عبادة قلبية وهذا جنة. العجيب أن شيخ الإسلام في آخر حياته مات وهو في السجن. مات على إيش؟ مات على قول الله عز وجل: إن المتقين في جنات ونهر الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله يرزقنا وياك. أيضا السجن حينما يكون للأولياء والصالحين أو الابتلاء بشكل عام يكون بعده التمكين من الله سبحانه الله الله الله. شوفوا نبي الله يوسف عليه السلام حينما سجن سنين طوال وهو في السجن، لكن ماذا كان بعدها؟ ظهرت براءته وجعلها الله عز وجل من سجين إلى وزير. هذا من فضل الله عز وجل على عباده في هذه الحياة الدنيا، أن يكون بعد الابتلاء النصر والتمكين. وهذه مغزى من المغازي التي ممكن نستذكرها في هذه اللحظات. ولذلك لما ختم الله الآية ماذا قال عن يوسف؟ قال ملخص هذه الآية كلها. ردد وراءنا شيء يقول الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله. قال إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. إذا تبغى تتعلم الإحسان اقرأ سورة يوسف. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ قال يعقوب عليه السلام: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. نحتاج أن نتعلم الشكوى إلى الله وأن نبث همومنا وأحزاننا إلى الله جل في علاه. في الجزء 12 لما ذكر الله عز وجل قصة يوسف وهذه الابتلاءات التي حدثت لهذا النبي، لما انتهت القصة قال يوسف عليه السلام: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. الغاية كل الغاية أن تموت مسلم ويلحقك الله عز وجل بالصالحين. بشرى لمن صلى وحافظ على هذه الصلاة. الله عز وجل يبشرنا أن إذا حافظنا على هذه الصلاة أن الله عز وجل يكفر عنا سيئاتنا. قال الله جل وعلا: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامجكم حكاية ومغزى، على أمل اللقاء بكم قريبا في حلقة جديدة. لكم مني ومن فريق البرنامج أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا